نعم أتات عيل جوري هذا مستعد عزارك صور ويلا أميني تاويتي أخبارك تاويتي خير ينا ببيت زيارة من دي قاش أبدا قاش أبدا قاش علش ناقرون قداني باي يا أبدا قاش أبدا ما أبدا أرزي قزانة برا كذي قزا قيارو بزي قد بلاش وده تحتي قد بلاش تتأنب قولي علش كذا قلقل على قلقل قل علينا ليه نحوي قل عندكم حاجة رفق صدق نيرا قلقل على بزا قلقل عشان تدفي علش ولا قالوا إيه يعدلهم من دي ما إنه قلقل عفون ميدفعوا السخنة يا بابا جزا دليش أنا حبرك خوي እንዴት ምንድነው የሚሉኝ እርሶ ሴትዮ ደግሞ እየቀለዱብኝ ነው እንዴ እኔ ማ ያቀለድ ሆይ ገዛ አበባ ፈለጋሽ ቁልቁል አፍሽን ተደፋሻል እና ምን ይቆራፍ የምትደፋው አይ ኒባ حبرك خوي وጭልኝ